السلام عليكم. تم صيانة سيارة هونداي سوناتا موديل 2016. هاي السيارة كان بيها مشكلة، الخلل مبين هنا بالسيارة. عندنا check شغال، السيارة سحبها ضعيف وخربطة بالسيارة. تم صيانة السيارة بصورة صحيحة، وأصبح السيارة حاليا تمام وشغالة وال check طافي. راح أوريكم ال check شلون راح يشتغل. طبعا بالمناسبة السيارة بصمة. هذا ال check اشتغل، شغل السيارة، طفت السيارة، طفت check، العفو. يعني السيارة شغالة. المشاكل اللي لقيناها بالسيارة احنا شنو؟ المشاكل اللي لقيناها بالسيارة هنا اكو مشكلة بالضفيرة، هاي تعالجت. هنا حساس، هذا حساس بيه خلل، حساس بيه مشكلة كهربائية. شورت طبق بالوايرات مالت المصنع مال النوزلات اللي يصير جوا. نضيف نوزلات GDI طبعا هي السيارة وإدامة كاملة على السيارة. هاي السيارة تمام ممتازة وما بيها أي مشكلة. ما عدا بس المثلث هذا ال globe ما عندي، ما موجود globe عندي، موجود بالورشة، ما حصلت ال globe. globe الناصي طافي. تحياتي ورشة مهدي ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، لفظ عصر برمجة الصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة كهرباء السيارات.